يا مساء الفل. هو ملك المشروبات الشعبية وليه طقوس خاصة، وصوت رن الصاجات بتاعته بتفكرنا بلمة رمضان. شوارع مصر القديمة مشروب وراه تاريخ أكتر من 4000 سنة. وهاتوا كوباية الشاي وتعالوا نعرف ليه بيقولوا عليه شفا وخمير يا عرقسوس. ياه، مجمعنا عالطبلية وريحة زمان الفهية، أصل المثل وقصة أكلة وحكمة مصرية عافية، بين حارة وسكة وبيت قديم بنصون تراثنا العظيم. ومع شيرين هنحكي عن بكرة والقديم، حكايات مصرية مننا ولينا ومكملة فينا. عرقسوس مش اختراع جديد، ده مشروب فرعوني أصيل. قدماء المصريين كانوا بيسموه شفا وخمير، والدليل إنهم لقوا جذور عرقسوس في مقبرة الملك توت عنخ آمون. بس الغريب إن عرقسوس زمان ما كانش مشروب للناس العادية، ده كان مشروب ملكي متخصص للملوك والكهنة وبس، وكانوا بيستخدموه كدواء وكمان كمشروب طاقة بيديلهم طاقة. والاسم جاي من النبات نفسه لأنه بيستخرج من جذور نبات السوس، جذوره تمتد مسافات طويلة جدا تحت الأرض. وفي العصر الإسلامي بدأ عرق السوس ينتشر بين عامة الشعب، وبدأ يتطور لحد ما بقى المشروب الرسمي لكسر الصيام في رمضان، بقدرته العجيبة على منع العطش وترطيب الجسم. وطبعا ما اقدرش اتكلم عن عرق السوس من غير ما اجيب سيرة الراجل السقا بلبسه المميز، القدرة الكبيرة اللي شايلها على ظهره والصاجات اللي في ايده. فنة الصاجات دي ما كانتش بس علشان ينادي على الناس، دي كانت لغة تواصل. رنة معينة معناها انا هنا، ورنة تانية معناها بارد وساقع. وهو الوحيد اللي كان يقدر يصب في الكوباية من غير ما يوقع ولا نقطة على الأرض، يعمل لك كمان أحلى رغوة على الوش. دي بقى هي سر الصنعة. وليه بيقولوا عليه شفا؟ لأن عرق السوس فيه أكتر من 400 عنصر غذائي. يعني من الآخر عرق السوس صيدلية ماشية على الأرض. على فكرة عرق السوس يساعد في علاج المعدة، يرفع المناعة، من أقوى فواتح الشهية. طبعا زي ما بنقول دايما الشيء إن زاد عن حده انقلب لضده. يعني أصحاب الضغط العالي مش لازم يكتروا من شرب عرق السوس. عرق السوس هيفضل هو المشروب اللي ريحته بتفكرنا بالخير والبركة. قولولي بقى، انتوا من فريق عرق السوس اللي بيعشقوه ولا من الناس اللي ما بتطيقش ريحته؟ وخلصت كوباية الشاي وخلصت معاه حكايتنا النهاردة، بس حكايات مصرية مع شيرين لسه فيها كتير. استنوا الحكاية اللي جاية. حفظ الله.